السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة صباغة زهير والديكور. الإخوان، كما كتشوفوا معايا في الفيديو، هاد التشقق اللي كيكون في الحائط بزاف ديال الناس اللي كيتشكاو منه، والطريقة الصحيحة باش تخلص منه وهو واحد المادة كتباع عند ال droguerie اللي هي الاسم تاعها ازيفا، كتكون في هذا الشكل هذا في الابيض، وهكا كنعمرو بهذه الطريقة. هذه طريقه صحيحه وطريقه مجربه. كنكونوا حفرنا الشقق نتاعنا ديال الحيط وكنشطبوهم من الغبار مزيان، وكنتبعوهم بهذا ال adhésif بحال هكا بهذه الطريقة هذه كما تلاحظوا معايا في الفيديو، وكنعمروها مزيان. لا داعي للقبص، لا داعي لل ciment البيضاء. هذه adhésif، طريقه اللي هي صحيحه جدا بزاف. هنا كنكونوا خلطنا واحد شوية ديال الكولا في عوض ما شطبنا الحائط ديالنا.